حب الحسين جنني، هل من منافس جنته؟ لبيك يا ابن الطاهرة. احنا الحمد لله والشكر ما كضنا كل شيء، لا عوق ولا حرق ولا كل شيء ماكو. احنا احترق بيتنا قبل شهرين وضعت امورنا وكل شيء ما ظل عندنا، فجينا على منهج الحسين ما انتهي. زين هذا منهج الحسين ما انتهي. زين حجي، ايش توصل رسالة من هذا؟ اوصل رسالة للعالمية كافة، طريق المنهج الحسين ما انتهي. هاي كلها ما فادت، كلها ماخذين للوقايه حسب المرجع الاعلى، حسب التواصيل الصحية. احنا ملتزمين الكمامة والكفو. رسالة الوقاية جايب الحجي على كرسي مقعد، وانت جايب ايضا كبيرة بالعمر، والله اريد الله اولا ينصرنا ويشفع عنا الحسين بذاك اليوم العسر. زين حجي، ايش تريد توصل من هذه رسالتكم والله احنا جينا نواسي ام الحسن والحسين، جينا نواسي ام البنين، ام العباس، ونمشي على طريق الحسين مشاية من البصرة الى كربلاء. الله يوفق الجميع.